مرة يجنن. المهم معاكم رورو، بدي أتكلم معاكم. هاي جايز، اليوم جبت لكم فيديو جديد يحكي. اوكي بس المهم اسمه تطبيق زبوجة مرة يجنن. خليني نوريكم كيف تحملون التطبيق. أول شي تروحون على متجر بلاي وتروحون لخانة البحث، تكتبون اوكي بهذا الشكل. راح يظهر معكم ده. المهم تسوون بحث وراح يظهر معكم أنا أحمل على هاتف يعني ده قناة هوهو، أحملها على هاتف يعني ده التطبيق. أشكركم جزيلا، شكرا. هذا التطبيق مرة يجنن، خرافي مرة. يعني بس شكرا.